جمعتكم اليوم حيت عندنا مشكل. المبيعات ديال الشركة نقصات وحنا باقيين ناعسين. انا كنشوف السي المدير. انا عطيتك الكلمة. لا. ومالك كطير؟ اسمح لي السي المدير، انا كيبان لي. شكون انت؟ نعم. خدام معنا في الشركة انت؟ هذاك هو comptable ديال الشركة السي المدير، 5 سنين هو معنا. 5 سنين، تبارك الله، الوقت كدوز بالزربه. شو سميتك ولدي؟ وليد. اسمع السي وليد، اخر مرة تدوي قبل ما نعطيك انا الكلمة. والسادة معانا. نسالي غير العكر وندير الماسكارا وانا معاكم. خذي راحتك. شوفوا الموظفين المجتهدين تعلموا شي شوية. شكون هي الانسة؟ هذيك صفاء، service marketing. قولي لنا السي الفكرة اللي عندك. باش نزيدوا في المبيعات خاصنا ضروري نزيدوا في الميزانية ديال الاشهار. اش هاد الافكار عندكم؟ ما عندكم غير زيد زيد، حيت ما حاطين حتى حاجة من جيبكم. انا عندي فكرة. تفضلي يا استاذه. باش نزيدوا من المبيعات خصنا ضروري نزيدوا في ميزانية الاشهار. برافو عليك. شوفوا الافكار وتعلموا. ولكن هذه راه الفكرة ديالي. ديالك؟ عندك شي دليل؟ لا. ايوا تكملش اولدي، الله يرضي عليك. نقدر نهضر السي المدير؟ اش بان لك نخليه يهضر؟ غير خليه. شد الله ولدي. انا كنقترح السي المدير نقصوا من الخدامة وبفلوسهم نزيدوا في الاشهار. فكرة زوينة العفريت، ولكن dommage ماشي انت اللي خصك تقولها. قوليها انت. خصنا نقصوا من الخدامة وبفلوسهم نزيدوا في ميزانية الاشهار. برافو عليك، حتى تخلي لي نماتك باش نناقشوا هاد الفكرة من بعد. ولكن هادشي راه ماشي معقول، راه الفكرة ديالي. شكون هذا قلتي لي؟ هذاك ال comptable ديال الشركة. Comptable، داكشي علاش فيك الحسابات. غادي نطبقوا الفكرة ديال الاستاذة وغادي نقصوا الخدامة، وانت اول واحد غادي نجريو عليك. ولكن ما كاين. ولكن واش كتناقش مع السي المدير؟ واش تحمق؟ اللي قال السي المدير هي اللي كاينه. تبارك الله عليك يا ولدي، تبارك الله عليك. شكون هو هذا؟ هذا ايوب، service de vente. حتى انت غنجريو عليك السي ايوب، مبروك عليك. علاش؟ انت عارفه علاش؟ لا. وانت عارفه علاش؟ لا. حتى انا ما عارفش علاش. تفضلوا يا سيدي. ايوا لاباس عليك؟ لاباس. انيسة تسخر لي طنجه. ما كاين ما ولكن، ما كاين ما ولا، ما كاين ما ولكن. شوف راه طلع بيني وبينك باش تجبدني انا دور عندي. حيت باش نقول جي شوفي حيت عندي واحد. ما كاين ما ولكن كتناقش مع السيد المدير. شنو هي المناقشة؟ واش حماقيتي؟ ما كاين ما ولكن واش كتناقش مع السي المدير؟ حماقيتي. لا. انا كنقترح السي المدير نقصوا من الخدامة وبفلوسهم نزيدوا في الاشهار، ميزانية ديال الاشهار. لا الاشهار مزيان. يلاه عطيني واحد الوقفة، هي واقفة متمره. متمره؟ فك. لا كتشوف كلشي. انت بديت ندير شي ساعة عاد ولا 3 2 1 ابس. انا عندي فكرة. Normalement déjà بدات. يلا عطوني اي ايوب تشتي يا خويا ال texte. Déjà بديت. يلا ايوب يظهروا هذيك يظهروا هي الاولى سير.